السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المتابعين الكرام. مرحبا بكم في هذا الفيديو أو مرحبا بكم في هذا الدرس من دروس مادة الفرنسية المستوى الثالث إعدادي باسغيل فرنسي. إذا غادي نبداو أول صفحة في باسغيل فرنسي إن شاء الله. كيف كتشوفوا معايا هذه أول صفحة من كتاب باسغيل فرنسي الثالثة إعدادي، وكيف عودتكم أنا الأعوام داك العام اللي فات بالنسبة للدراري كانوا عندي في 7 أو المستوى الأولى إعدادي، فمن قاعدتي أنني تنقرأ النص كله وكنعاود نشرحو من الأول، ولكن هاد العمادة غادي تكون طريقة جيدة بالنسبة لصحاب التاسعة، هو أنني غادي نحاول نشرح لكم بعض الكلمات من كل نص، تقريبا 4 كلمات حتى 5 حتى 6، باش نتوما تاخذوا الكلمات وتفهموهم وتلاشوا بلاصه وحده اخرى تعرفوهم. اذا نبداو على بركه الله. phase de transition, test diagnostique. Objectif: identifier et isoler dans un texte l'information demandée. Choisir un titre pertinent. Réutiliser des mots ou des expressions du texte pour répondre à des questions simples. Identifier le type et la forme de la phrase. Se présenter et parler de son quotidien. Parler à la première personne. Rédiger un texte prescriptif. Donner des conseils. Compréhension de l'écrit. Un jeune homme de 19 ans qui voulait cambrioler des bureaux à San Isidro, près de San Diego, dans le sud de la Californie, a choisi d'entrer par la cheminée où elle s'est retrouvée coincée, la tête en bas, pendant plus de 5 heures. Le jeune homme a plongé la tête la première, avant de se rendre compte que la cheminée était bouchée à la base par des casiers en métal vers 1 heure du matin, mardi, a expliqué le sergent de police Juan González. De ses complices âgés de 16 ans et de 7 ans ont de leur côté forcé la porte d'entrée. Ne trouvons pas d'argent. Elles ont réuni des stylos et autres fournitures de bureau. Quand on les a arrêtés, elles avaient quelques $28 de matériel sur eux, a précisé M. González. Apparemment, elles s'étaient partagé le boulot. Pendant que l'un d'entre eux entrait par le haut, les deux autres devaient attaquer par le bas. C'est en tout cas ce qu'ils nous ont dit, a expliqué le commissaire chargé de l'affaire, Rodney Johnson, visiblement perplexe. Alerté par les voisins, la police est intervenue peu avant 5 heures du matin. Les deux adolescents étaient toujours à l'intérieur du bâtiment, tentant désespérément d'extraire leur ami du conduit où ils se trouvaient prisonniers. Les pompiers sont ensuite intervenus et ont dû détruire partiellement le bas de la cheminée pour enfin libérer le jeune homme vers 6 heures. Elles ont attaqué 3 couches successives de briques pour le sortir de là, a précisé M. Johnson. Libération 15 نوفمبر 2016. نشرح لكم النص علاش كيهضروا، من بعد ناخذ كلمات صعبه. قال لكم واحد الشاب في عمره 19 عام كان بغى يشفر المكاتب في واحد البلاصه سميتها سان يسيدرو، قريبه لسان دييغو في جنوب كاليفورنيا، وكاليفورنيا جات في امريكا.
واختار انه يدخل من المدخنه اللي كان واحد فيها، اللي كان كوانسي يعني مبلوكي فيها. لاطيت اون با، كان راسو لتحت كتر من 5 السوايع. هاد الشاب اللي دخل راسو هو الاول، من بعد ما اكتشف بان هاديك المدخنه كانت بوشي، يعني كانت مزيره، ما كاينش فين يتحرك ولا. ديال واحد القاعده ديال الصناديق اللي من الميطال في وحدات الصباح. فاش نقول وحدات الصباح يعني راه الليل. ما غادي نهار 3 اللي شرح لنا السرجان او واحد من اعضاء الشرطه اللي سميتو خوان غونزاليس، اللي كانوا معاه جوج من الشركاء ديالو اللي كان في عمرهم ما بين 16 حتى 17 عام، اللي كانوا في الجانب الاخر، وانهم فرعوا الباب بالجهد، يعني دخلوا بقوه، هرسوا الباب ودخلوا. ما لقاوش فلوس وتجمعوا انهم غادي يشفروا بعض الستيلوات وبعض الادوات ديال البيرو ديال المكتب. من وقفناهم لقينا يعني داكشي اللي شفرو كيساوي 28 دولار، يعني ماشي شي حاجه كثيره، يعني بالمغربيه تقريبا 280 درهم، اللي حدد لنا مسيو غونزاليس. وكانوا تقاسموا الخدمه بيناتهم، يعني واحد طلع من المدخنه من الفوق كيف كتشوفوها، هو واحد اللي خرجوا صحاب رجال الاطفاء، والاخرين دخلوا من التحت، اللي هاجموا من التحت. هادشي اللي على ما قالوه هما، اللي صرح لنا الكوميسير اللي كان مكلف بهاد القضيات، رودني جونسون، الاسم ديالو رودني جونسون. واللي جات اللي الناس اللي بلغوا بهم هما الجيران، ومن بعد تدخلت البوليس من بعد تقريبا 5 السوايع ديال الصباح، يعني 5 الصباح تقريبا. هادوك جوج مراهقين كانوا الداخل ديال الباتيمون ديال العماره، من بعد ما فقدوا الامان صاحبهم انه صعيب يخرج من ديك الوحله اللي وحل فيها، لانه كان بحال محبوس، لان فاش دخل من المدخنه دخل راسو هو الاول، ما عرفش بان المدخنه منحاصره بين 3 الحيوط وكاينين واحد صناديق اللي صعيب يخرج منهم. رجال الاطفاء تا هما تدخلوا من بعد وهرسوا جزئيا او واحد الجزء من 3 الحيوطه اللي كاينين، اللي كانوا دايرين بديك المدخنه، باش يحرروا هاد الشاب هذا في 6 صباحا. ومن بعد ناضوا هاجموا 3 طبقات متتابعه ديال البريك، وحاولوا انهم يخرجوا في الاخير. هادشي اللي حدد لينا مسيو جونسون. دابا غادي ناخذوا بعض الكلمات اللي كانت صعيبه بالنسبه لينا حنا في التكست. كومبريولي، كومبريولي c'est-à-dire تعني فولي، يسرق او سرقه، يسرق فولي، كومبريولي. سود، سود هو الجنوب، جنوب. كوانسي، كوانسي مبلوكي، واحد، تنقول بان شي واحد في واحد البلاصه ولا مبلوك. كوانسي فيرب يعني مبلوكي. غوندر كونت يعني اكتشف او يكتشف، غوندر كونت يكتشف. شميني المدخنه، شميني المدخنه. كازيي صناديق، كازي صناديق. كومبليس شريك، يعني هنا تيقصدوا بالشركاء ديال الجريمه اللي كانوا معاه باش تقاسموا هذيك الخدمه اللي دار هو صحابو، اللي هو دخل من المدخنه وما دخلوا من التحت. غيونير، غيونير جمع وجايه من الاجتماع، غيونير. انترفونير، انترفونير تدخل، تدخل. intervenir. partiellement، بار هاتي مع اي سي ماشي تي، راه كاين شي كلمات اللي كنقرا نكتبوهم في شكل ونطقوهم في شكل، بحال هاد الكلمه هادي partiellement يعني جزئيا او واحد الجزء صغير. داكوغ، يبان لي حد الان مزيان. ندوزو دابا لي كيستيون، ننتقل الى الاجوبه والاسئله. ندوزو دابا الباج 9.
compréhension أسئلة الفهم. coche la bonne réponse وشطب على الجواب الصحيح. ce texte هذا النص هو poème شعر. un fait divers حدث حقيقي. une nouvelle خبر. un conte قصة أو خرافة. من بعد غادي ناخدو لي ريبونس. دابا كنحاول نشرح لكم انا الكيستيون هما الاول هما هما الاولانيين. غوليف هي استخرج دوز انديس عنصرين كي لو مونطر. نستخرج جوج العناصر اللي كتدل بان هذا النص هذا هو في ديفير هو حدث حقيقي. دو كي لو جورناليست تيان تي سي انفورماسيون. اشنو هما المعلومات اللي قدم لنا الصحفي ولا اللي عطانا. justifie ta réponse. علل جوابك. que voulait faire l'adolescent. ماذا أراد أن يفعل هذا المراهق. شنو كان بغا يدير اللي هو هذا. que voulait faire l'adolescent. que lui est-il arrivé. ماذا حصل له. que lui est-il arrivé. qui est-ce que ses complices ont-ils fait. ماذا فعلوا شركاؤه. الناس هذوك الدراري صحابو اللي مشاركين معاه في الجريمة شنو داروا في نظركم. souligne la bonne réponse. أسطر تحت الجواب الصحيح. le cambrioleur s'en est sorti tout seul. واش هذاك الشفار خرج بوحدو من المدخنة أو هذاك الشفار تنقد من طرف الجيران. Le cambrioleur a été sauvé par les voisins. Le cambrioleur a été sauvé par les pompiers. أم هل هذا اللص تم إنقاذه من طرف رجال الإطفاء. الجواب الأخير. Qu'est-ce qui montre que les faits racontés sont vrais. ماذا يبين أو ماذا يدل لنا بأن هذه الأحداث حقيقية أو واقعية. que les faits هذه الأحداث تحكى يعني عودوا لنا أنها حقيقية sont vrais. combien de temps كم من الوقت l'opération des pompiers l'opération عملية الإطفاء دامت. يعني رجال الإطفاء شحال ديال الوقت جاو وعتقوه وخرجوه شحال داز هادشي. qu'est-ce qu'il le montre. ماذا يدل على ذلك. propose un titre au texte. اقترح عنوانا للنص. que penses-tu de que qu'a fait l'adolescent. في ماذا تفكر أن هذا الادوليسون المراهق شنو كتقول مع راسك. شنو كتفكر. واش هو ذكي واش هو مكلخ واش هو نجا راسو واش هو عويق الى اخره. اذا دابا غادي ندوزو لي ريبونس من بعد ما شرحنا الاسئله ديالنا. نبداو بالسؤال الاول. ce texte est un fait divers. deux indices عنصرين qui le montrent اللذان يدلان عليه. lieu المكان عطاونا المكان محدد عطاونا الزمان محدد. et les noms des personnages إضافة إلى ذلك أسماء الشخصيات يعني le lieu temps et les noms des personnages. ثالثا le journaliste où il tient ces informations. يعني ممكن نقولوا الصحفي أو نعوضوها بهو المفرد الغائب. حدا فادو غنديرو لو جورناليست تيان سي انفورماسيون خد المعلومات عرفت هادشي او ادير il tient ces informations. يعني بالعربية ما يمكنش نقولوا الصحفي هو الذي نشر المعلومات أو أخذ المعلومات لكن يمكننا نقول بأن الصحفي هو الذي أخذ المعلومات. يعني الصحفي الذي أخذ المعلومات أو الذي هو أخذ المعلومات. يعني فهمتوني. يعني كدير وحدة فهادو يا اما دير لو جورناليست تيان سي انفورماسيون دو سيرجون دو بوليس خوان غونزاليس ا اكسبليكي او ا بريسيزي ولا دير il tient ces informations du sergent de police Juan González. D'accord. رابعا l'adolescent voulait cambrioler des bureaux. هذا المراهق أراد أن يسرق المكاتب. l'adolescent voulait cambrioler des bureaux. خامسا elle s'est coincée dans la cheminée. يعني كان عالق أو واحل في ديك المدخنة. et elle s'est arrêtée وتم توقيفه. هذا شنو السؤال؟
خامسا. D'accord? Il s'est coincé dans la cheminée et il s'est arrêté. سادسا. Ils ont forcé la porte d'entrée. الشركاء ديالو الجريمة هما فرعوا الباب، يعني ما حلوش الباب بطريقة مأدبة ودخلوا، لا هما بقاو كيضربوا بيديهم برجليهم حتى هرسوا داك الباب. داكوغ. Ils ont forcé la porte d'entrée. C'est bien. سابعا. Le cambrioleur a été sauvé par les pompiers. هنا فاش قلت لكم الجواب الثالث، لو كومبريولور هذاك اللص a été sauvé تم إنقاذه من طرف رجال الإطفاء par les pompiers. ثامنا. Ce qui montre que les faits racontés sont vrais الذي يدل على أن هذه الأحداث تحكى واقعيا هو لانديكاسيون، يعني تنقولوا انديكي كتعين كتبين، أو بريسيزيون تحديد ديال الزمان والمكان والشخصيات. حيت حنا داك العام في السابعة قرينا بأن الفي ديفير هو واحد الحدث اللي تيكون واقعي، يعني تيكونوا فيه كنعينوا فيهم الأحداث والشخصيات والأزمنة، العكس ديال الكونت، العكس ديال القصة والخرافة والأسطورة تنقولوا كان هي مكان واحد النهار ما محددينش بالضبط. أما بالنسبة للفي ديفير حدث حقيقي وقع، فضروري خصنا نعينوا هاد المعلومات. اوكي. تاسعا. l'opération des pompiers a duré plus d'une heure. العملية ديال رجال الإطفاء دامت أكثر من ساعة. ce qui le montre الذي يدل على ذلك elles sont venues avant 5 heures. أنهم جاو قبل من 5 السوايع. elles ont dégagé le voleur de la cheminée à 6 heures. من بعد خرجوه في 6 السوايع، يعني 5 السوايع هما جاو مضاربين معاه، دونك انا كنلاحظوا بان العمليه دازت اكثر من ساعه، دونك هما طولوا. داكوغ. عاشرا قال لكم هو اللي فيه ان تكست على ما اعتقد. اقترح نصا من عندك. هنا يا اما نديرو ان فولور كوانسي دون لا شوميني، لص يعني محاصر او مبلوكي في واحد المدخنة، جواب صحيح. او ان كومبريولور سي اريتي بار لي بومبي، او لص تم توقيفه من طرف رجال الاطفاء. هادو اسئله متعدد الاختيارات، ديما تنقولها لكم تيكون عندنا اسئله حر جاوب كيف ما بغيت، ما كاينش يهضر معاك ولا يقول لك شي حاجه، فهمنا. او ممكن تكتبوا، انا راه مزيان ليا نكتب جوج الاجوبه 3 4 متنوعين باش كل واحد شنو غادي يكتب. او ممكن تكتبوا هنا في هذا الجواب هذا ديال السؤال العاشر ديال هذا النص هذا، لي فوازان انونس او بوليس سو كيل فيو، يعني علموهم لا خبروهم بداكشي اللي وقع الى اخره. 11 الي ستوبيد، يعني انا المراهق كيبان ليا غبي. ستوبيد واخا هي كلمه بلونغلي لكن داخله في القاموس ديال اللغه الفرنسيه. اوكي، تنقولوا بالفرنسيه ايديو ولا ستوبيد بلونغلي. الي ستوبيد يعني انه غبي، هادشي اللي كاين هنا. اذا القاكم في فيديو جديد وفي درس جديد مع السنه الثالثه اعدادي.